بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يا حل المشكلات يا حل المشكلات، الحمد لله رب العالمين. يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات، الحمد لله رب العالمين. يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب، يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب، الحمد لله رب العالمين. سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن، سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن، سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن، الحمد لله رب العالمين. سبحان العزيز الوهاب سبحان العزيز الوهاب، سبحان العزيز الوهاب، الحمد لله رب العالمين. أنت المالك وأنا المملوك، أنت المالك وأنا المملوك، الحمد لله رب العالمين. أنت الخالق وأنا المخلوق، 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 الحمد لله رب العالمين. أنت الغني وأنا الفقير، أنت الغني وأنا الفقير، أنت الغني وأنا الفقير، الحمد لله رب العالمين. أنت الرازق وأنا المرزوق، أنت الرازق وأنا المرزوق، أنت الرازق وأنا المرزوق، أنت الرازق وأنا المرزوق، الحمد لله رب العالمين. أنت الرب وأنا المربوب، أنت الرب وأنا المربوب، الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك، الحمد لله رب العالمين. يا حل المشكلات يا حل المشكلات، الحمد لله رب العالمين. يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات، الحمد لله رب العالمين. يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب، يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب، الحمد لله رب العالمين. سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن، سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن، سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن، الحمد لله رب العالمين. سبحان العزيز الوهاب سبحان العزيز الوهاب، سبحان العزيز الوهاب، الحمد لله رب العالمين. أنت المالك وأنا المملوك، أنت المالك وأنا المملوك، الحمد لله رب العالمين. أنت الخالق وأنا المخلوق، أنت الخالق وأنا المخلوق، أنت الخالق وأنا المخلوق، أنت الخالق وأنا المخلوق،
المخلوق أنت الخالق وأنا المخلوق. الحمد لله رب العالمين. أنت الغني وأنا الفقير، أنت الغني وأنا الفقير، أنت الغني وأنا الفقير. الحمد لله رب العالمين. أنت الرازق وأنا المرزوق، أنت الرازق وأنا المرزوق، أنت الرازق وأنا المرزوق، أنت الرازق وأنا المرزوق. الحمد لله رب العالمين. أنت الرب وأنا المربوب، أنت الرب وأنا المربوب. الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. الحمد لله رب العالمين. يا حل المشكلات، يا حل المشكلات. الحمد لله رب العالمين. يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات. الحمد لله رب العالمين. يا مسبب الأسباب، يا مسبب الأسباب، يا مسبب الأسباب، يا مسبب الأسباب. الحمد لله رب العالمين. سبحان الغني الرحمن، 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 سبحان الغني الرحمن. الحمد لله رب العالمين. سبحان العزيز الوهاب، سبحان العزيز الوهاب، سبحان العزيز الوهاب. الحمد لله رب العالمين. أنت المالك وأنا المملوك، أنت المالك وأنا المملوك. الحمد لله رب العالمين. أنت الخالق وأنا المخلوق، أنت الخالق وأنا المخلوق، أنت الخالق وأنا المخلوق، أنت الخالق وأنا المخلوق، أنت الخالق وأنا المخلوق. الحمد لله رب العالمين. أنت الغني وأنا الفقير، أنت الغني وأنا الفقير، أنت الغني وأنا الفقير. الحمد لله رب العالمين. أنت الرازق وأنا المرزوق، أنت الرازق وأنا المرزوق، أنت الرازق وأنا المرزوق، أنت الرازق وأنا المرزوق. الحمد لله رب العالمين. أنت الرب وأنا المربوب، أنت الرب وأنا المربوب. الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. الحمد لله رب العالمين. يا حل المشكلات، يا حل المشكلات. الحمد لله رب العالمين. يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات. الحمد لله رب العالمين. يا مسبب الأسباب، يا مسبب الأسباب، يا مسبب الأسباب، يا مسبب الأسباب. الحمد لله رب العالمين. سبحان الغني الرحمن، سبحان الغني الرحمن،
سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن الحمد لله رب العالمين سبحان العزيز الوهاب سبحان العزيز الوهاب سبحان العزيز الوهاب الحمد لله رب العالمين أنت المالك وأنا المملوك أنت المالك وأنا المملوك الحمد لله رب العالمين أنت الخالق وأنا المخلوق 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 الحمد لله رب العالمين أنت الغني وأنا الفقير أنت الغني وأنا الفقير أنت الغني وأنا الفقير الحمد لله رب العالمين أنت الرازق وأنا المرزوق أنت الرازق وأنا المرزوق أنت الرازق وأنا المرزوق أنت الرازق وأنا المرزوق الحمد لله رب العالمين أنت الرب وأنا المربوب أنت الرب وأنا المربوب الحمد لله رب العالمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك الحمد لله رب العالمين يا حل المشكلات يا حل المشكلات الحمد لله رب العالمين يا قاضي الحاجات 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 الحمد لله رب العالمين يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب الحمد لله رب العالمين سبحان الغني الرحمن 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 الحمد لله رب العالمين سبحان العزيز الوهاب سبحان العزيز الوهاب سبحان العزيز الوهاب الحمد لله رب العالمين أنت المالك وأنا المملوك أنت المالك وأنا المملوك الحمد لله رب العالمين أنت الخالق وأنا المخلوق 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 الحمد لله رب العالمين أنت الغني وأنا الفقير أنت الغني وأنا الفقير أنت الغني وأنا الفقير الحمد لله رب العالمين أنت الرازق وأنا المرزوق أنت الرازق وأنا المرزوق أنت الرازق وأنا المرزوق أنت الرازق وأنا المرزوق الحمد لله رب العالمين أنت الرب وأنا المربوب أنت الرب وأنا المربوب الحمد لله رب العالمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك